في القليوبية أم تعمل الغلط مع ابنها عشان خاطر عشقها. طب ازاي؟ طب ليه تعملي كده؟ طب ابنك، طب استفدتي ايه؟ خدتي جايزة؟ وايه اللي جرالك؟ طب يا ترى عشيك هيتجوزك بعد اللي حصل؟ طب ما تيجي بينا نشوف القصة ونعرف ايه الحكاية. الحكاية ان كان معانا شاب في محافظة القليوبية، هنقول اسمه احمد عنده كام قطعة ارض، يعني بتاع مثلا فدانين ارض. قعد يدور على عروسة ترضى بحاله، اتجوز. لكن اللي اتجوزها كانت بتحب واحد تاني قبل الجواز، وكانوا اهلها رافضين بسبب الظروف المالية والمادية بتاعته كانت تحت الصفر، لكن هي كانت بتموت فيه. لكن وسط اصرار الاهل منفعش، جوزوها لاحمد اللي عيشته كانت مرتاحة شوية، ودايما الكل بيدور عنده طين، عنده ارض، يعني مبسوط جدا جدا جدا. تمام. وبعدين ايه الحكاية؟ الحكاية ان هي فضلت مع احمد عايشة معاه، لكن على اتصال بعشقها. عشقها اللي قال لها ان هو مفيش حاجة منعته عنها الا الامكانيات المادية. منين؟ مفيش. دارت الايام وحملت، ولما حملت الزوج فرح جدا وقال يا رب يجعل وش المولود اللي جاي حلو ويجي برزقه. وعلى ما جت شهور الولادة كان الزوج دخل على زوجته وهو فرحان جدا. شفتي الحمل ده؟ بيقولوا في إشاعة إن الأرض بتاعتنا ممكن تدخل كرتون مباني. كردون المباني يعني تدخل في منطقة لبناء البيوت، فبالتالي سعرها هيزيد. هي قالت له بجد؟ في اللحظة دي صوتت وهي عايزة ايه؟ هتولد. خدها وجري بيها على الدكتور. عدى شهر 2 واكتشفت حاجة غريبة جدا، ان دخل الزوج عليها وقال لها باركيلي احنا بقينا اغنياء، بقى معانا ملايين ملايين ملايين. ملايين منين؟ قال لها الارض فعلا دخلت كردون مباني، والفدان عدى الملايين، يعني ممكن 3 مليون 4 مليون في الفدان. قالت له انت بتتكلم جد؟ قال لها شفت ابنك وشه حلو ازاي؟ لا انا هكتب له الارض علشان ايه؟ تبقى بتاعته، ولو جرالي حاجة يبقى هو المستفيد بيها. من هنا والزوجة فكرت الله، طب ما انا عشيقي ركزوا معايا، سابني عشان الامكانيات المادية، وانا معايا عيل. طب ما انا اكلمه ونتفق مع بعض. الو، ايه؟ قالت له بص، ده الارض بتاعت اللهبه العبيط ده دخلت كردون مباني. قال لها يا اختي انا سمعت، يد الحلق للي بلا ودان. قالت له طب ما احنا لازم ناخد الفلوس دي، مش الجوازه بتاعتنا باظت بسبب الفلوس، والعيل ده كان المفروض يبقى ابنك انت، احنا لازم نعمل خطه. قال لها طب ايه؟ هنعمل ايه؟ قوليلي. قالت له احنا نخطف العيل ده، اخطفه واطلب فديه من ابوه. شفت الام بتقول لعشقها اخطف ابني واطلب فدية من ابوه؟ قال لها تمام، خطة سليمة. قالت له ابوه بيموت فيه، بص لو دخل من باب الشقة ما لقاهوش بيموت بيتجن، ولو نايم بيصحي. قال لها تمام. امتى؟ قالت له شوف انت عايز امتى. تك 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 دبروا الحكاية. خدت بعضها الصبح وقالت ان هي رايحة ترمي الزبالة، لقت الدنيا فيه هيصة ومهرجانات وبتاع، قالت هرميها بالليل على المغارب كده، يكون الناس ايه؟ ناموا والجو ساقع، محدش يقعد قدام الباب، محدش هيشوف. المهم جت على المغارب وحطت الواد قال يلعب قدام الباب، وبعد شوية كده بصت شمال ويمين ما لقيتش حد، راحت خاطفة الواد حطاه في كيس وجريت بيه اديته لعشقها، ورجعت تصوت الحقوني الحقوني الحقوني. في ايه؟ انا كنت برمي الزباله والواد كان قدام الباب بيلعب، مانيش لاقي يا ابني. جري الزوج عمال زي المجنون يدور شمال ويمين، ابني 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 ابني، والبلد تدور، والبوليس جه والدنيا اتقلبت. بس اللي ما كانوش عاملين حسابه، ما هي اصل الجريمه لا يمكن هتبقى كامله، لازم هيبقى فيها ثغرات كده. ان كان في كاميرات، كاميرا الجامع اللي كان على طول بيتسرق. طبعا في ناس بتسرق الجوامع، كاميرا بقى
كشفت الليلة كلها، وكشفت ان الزوجة خدت الواد حطته قدام باب البيت، وبعد شوية بصت شمال ويمين خدته حطت ابنها في شوال عشان تديه لعشقها. فاهمين؟ تم القبض على الزوجة اللي اعترفت بكل حاجة وقالت فعلا انا عملت كده، وجابوا العشيق اللي خد الواد كام يوم، الاتنين في السجن طبعا. طب هي استفادت ايه؟ ولا طالت بلح الشام ولا عنب اليمن، عارسها في السجن. يا ترى بعد ما تطلع هيتجوزها او بعد هو ما يطلع هيتجوزها؟ يعني ايه؟ يعني عايزين برضو ناخد فكرة. لله الامر من قبل ومن بعد. شوفوا رأيكم بقى في الكومنتات وقولوا لنا ايه رأيكم في الزوجة دي. هل هي تستحق فعلا ان هي يتغدر بيها وتتفضح الفضيحة دي كلها وتستاهل، ولا الاهل اللي غصبوها على جوازة ما كانش ينفع انها تتجوزها؟ الغلط فين يا ناس؟ وهقول تاني وتالت وعاشر وعشرين ان ما ينفعش بأي حال من الأحوال ان الزوجة او البنت تتغصب على جوازها. هي دي النتيجة. شكرا لكم وشكرا لحبايبي متابعين قصص وحكايات هدى، وانتظروني تاني في قصة جديدة في قصص وحكايات هدى.